هلو حبايب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم جايكم يعني بديكور يعني هيجي. هذا glass طبعا راح اشربه، راح اعوف المي هنا. اذا ضحكت على ذين المقاطع المضحكة هسه راح اشوفن لكم، يعني انا خسران. وتابعوا المقطع للنهايه. هسه راح اشرب المي، تابعوا، خلينا نشوف والله اليوم اضحك لو لا. قسما بالله تعليم 4 سنين وانا اللي هتمنعني كام؟ هاي كارت 25 والشباب يا ابو عمرو. اللهم ارزقنا نجاحا لا ادري من اين، لان وجوهنا مو مال قرايه. ابني، بابا، ما يصير تحكي بالامتحان. No, no. صدق صدق ضحكت والله العظيم. وكان ناوي ينتهي المقطع، وان شاء الله راح انزل لكم فيديو مو طبيعي، تابعوني يجي اول باول. وكان ينتهي المقطع، وان شاء الله راح استمر بوجودكم، انتم بس تفاعلوا وياي، like منكم، بس like، هو like نمونه صدق كذب، وانا احبكم. يلا bye bye.